Hatta görünüyor. Kada Bruno. يعني في الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما عزايبي قبيل لو مدار خاويني تمشاكا لو باراني وصاكا مشاكا لك يا ريسكا لك لو بنا الله أكبر على سيدنا محمد سيدنا بس يوم وعلى آله وصحبه وسلم خلق سكبنا سرة خالي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لك وليت القاعة الله يتعلم شغل ثاني الله أكبر الله أكبر الله أكبر أي ما شاء الله الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الله عظمت الأخوة زور مياك خيلك يعني برستم الشهر اللهم صل على خوتي محمد وعلى آله وصحبه وسلم فأتي قد استعشلت يا رب العالمين إخوان يا ربي ما تشهد لك الله أكبر الله أكبر الله أكبر خيلك تعساك نص تاي قطعتنا خل الله أكبر بدي داش لا سيدي الله أكبر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم خيلك